السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. وصفة اليوم ان شاء الله غادي تكون عبارة على اسرع والذ حلوى لشرب الشاي، حلوى مربعات الجنجلان او السمسم. حلوى كتحضر في دقائق وبمكونات جد بسيطة. الى عجبكم فيديو كيف دائما ما تنساوش تضغطوا لايك وتشتركوا في القناة اذا كنتم غير مشتركين فيها وتفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بكل ما هو جديد. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. فبالنسبة للمقادير غادي نحتاج 125 غرام من الزبدة. استعملوا اي نوع ديال الزبدة، حيوانية او نباتية. انا هنا استعملت المارغرين. 125 غرام اي نصف علبة وتكون بحرارة المطبخ. عندي ملعقتان كبيرتان من سمسم او جنجلان اللي خديته درتو في مقلاة وخليته حتى تصهد او بدا كيتحمر شويه. ما نخليوش يتحمر بالزايد باش ما يطلقش لينا ديك النكهه المره اللي فيه. عندي ملعقه صغيره من خميره الحلويات البيكين باودر ما يعادل 8 غرامات. عندي 7 غرامات ونصف من سكر منسم بنكهه الفانيلا اي ملعقه صغيره. عندي بيضه واحده، البيض ديالها غادي نستعملوه داخل العجينه والصفر غادي نستعملوه للدهن. عندي كاس عنبة إلا ربع من السكر سنيدة، سكر الحبيبات ما يعادل 100 غرام. وعندي نصف كاس عنبة من الزيت ما يعادل 80 ملي. وعندي الدقيق غادي نحتاجو ما بين 450 غرام حتى ل 500 غرام، كيبقى على حسب النوع ديال الزبدة وعلى حسب النوع ديال الدقيق. وما نساوش غادي نضيفو واحد الرشة ديال الملح. فنبداو بسم الله في طريقة التحضير. كناخد اناء غادي ندير فيه الزبده 125 غرام. الزبده خاصها تكون بحراره المطبخ من الاحسن. ثم ملعقتان كبار من زنجلان او سمسم محمر. ثم السكر 100 غرام او كاس الا ربع. ثم السكر الفانيلا، وهنا كنضيف الرشه ديال الملح ضروريه باش كنعدلو بها الذوق. ثم دابا غادي ناخد زلافه وغادي نفقص البيضه. غادي نفصل البياض على الصفار. البيض ديال البيضه غادي نضيفوه للعجينه والصفر غادي نحتفظوا به حتى كندهنوا به الحلوى من الفوق. وصافي غادي نبدا كنخدم في الزبده مع السكر والزنجلان والبياض ديال البيض. غادي نخدمها مزيان. بعد ما خدمت الزبده مزيان دابا غادي نزيد الزيت نصف كاس، وغادي نزيد الخماره ديال الحلوى 8 غرامات او ملعقه صغيره عامره. وغادي نعاود نخدم حتى كيدخل ليا الزيت مع الزبده والمكونات. عاد غادي نبدا كنضيف الدقيق كيف العاده. غادي نضيفو شويه بشويه بالتدريج باش ما نقصحوش العجينه. الكميه ديال الدقيق كتبقى على حسب النوع ديال الدقيق وعلى حسب النوع ديال الزبده. كاين الزبده اللي كتاخد او كتدخل كميه كبيره من الدقيق، وكاين الزبده اللي ما كتاخدش او ما كتدخلش كميه كبيره من الدقيق. المهم كنبقاو نضيفو الدقيق شويه بشويه وعيننا ميزاننا حتى كنحصلوا على عجينه رطبه. العجينه ديال الحلوى العاديه اللي معروفه تكون رطبه، ما تكونش قاصحه بزاف وما كتكونش طريه وكتلصق في اليدين. هنا بعد ما تجمعت العجين كتكون بهذا الشكل. العجينه ديال الحلوى غير كنجمعوها ما كندلكوهاش وكتبقى رطبه بهذا الشكل هذا. غادي نخليها على جنب وغادي نجيب هنا قطعه او لوح من الزجاج مستطيل او لا مربع، وغادي نسرح فوق منه العجين. غادي نحاول نعطي العجينه الشكل المستطيل ديال هذا اللوح ديال الزاج. ممكن تسرحوا العجينه ديالكم بين جوج بلاستيكات كيف ما كنديروا دائما، او ممكن تسرحوها كذلك بين زوج من ورق الزبده، واحد لتحت وواحد الفوق، وتسرحوها بالمدلك. انا غادي نسرحها بهذا الشكل هذا فوق هذا اللوح، وغادي نحاول نعطيها الشكل المستطيل يكون مقاد من جميع الزوايا. والسمك ديال العجين ما خاصوش يكون غليظ بزاف وما خاصوش يكون رقيق بزاف.
راعيو ان فيها الخماره مازال غادي تنفخ شي شويه، لهذا ما نغلظوهاش بزاف وكذلك ما نرقوهاش بزاف. صافي قديت العجينه على شكل مستطيل يكون مقاد كيف كتلاحظوا. دابا غادي ناخذ سكين وغادي نبدا كنقطع. اولا غادي نقطعها اشرطه طوال، بهذا الشكل هذا. ثم غادي نقلب الاشرطه وغادي نقطعهم مربعات صغيره، نحاولوا يكونوا بنفس القياس. ممكن تقطعوهم مربعات كيف ما كندير انا، وممكن تقطعوهم معينات، او ممكن كذلك تاخذوا اي طابع وتطبعوا به العجين على حسب الرغبه ديالكم. صافي قطعت العجينه كامله مربعات صغيره بنفس الحجم. ودابا غادي نجيب الصفر ديال البيضاء اللي خليت في الاول، غادي نخلطه مزيان. ممكن تزيدوا ليه القليل من القهوه سريعه الذوبان الا بغيتوا اللون يجيكم واضح بزاف. وغادي ندهن المربعات باصفر البيض. ممكن حتى تهزوا المربعات ديال الحلوى وديروهم في الصينيه ديال الفرن عاد دهنوهم باصفر البيض. انا هكا بغيت نسرع العمليه وتكون الطريقه اسهل. صافي دهنت المربعات باصفر البيض. واخر مرحله وكتبقى اختياريه، خديت القليل ما بين الجنجلان الابيض وقليل من الحبه السوداء، خلطتهم مع بعض وغادي ندير شويه فوق كل مربع، كيعطيونا شكل زوين وكيعطيونا قيمه غذائيه اكثر. ممكن تستعملوا غير القليل من الجنجلان العادي من الفوق الا ما كانش عندكم هذا الخليط. وصافي دابا غادي نهز المربعات باش نديرهم في الصينيه ديال الفرن. غادي ناخذ السكين باش قطعت وغادي نحاول ندخلهم من التحت بهذا الشكل ونهز المربعات ونديرهم مباشره في الصينيه ديال الفران. كنديرهم في الصينيه ديال الفرن اللي دهنتها بشويه ديال الزيت، وغادي نستفهم بهذا الشكل، يكونوا مباعدين شي شويه من بعضياتهم لان فيهم الخميره مازال غادي تنفخوا شي شويه. وصافي دابا غادي ندخل الحلوى الطيب في فرن يكون سخون من قبل على 180 درجه. نشعل من التحت اولا حتى كطيب ليا وكتحمر من التحت، عاد كنشعل عليها من الفوق تحمر وتاخذ لون زوين. صافي وكنخرجوها. وهذا هو الشكل النهائي ديال اسرع والذ حلوى لشرب الشاي. حلوى مختلفه سريعه بسيطه وكتحضر بمكونات متوفره في جميع البيوت. كنتمنى تجربوها وتنال اعجابكم. بالنسبه للاخوات اللي كيبغيو قوت للوليدات يكون مفيد، فهاد الحلوى مناسبه لوليدات المدرسه كبسكوي، كتجي رائعه المذاق وفيها قيمه غذائيه كبيره بفعل الجنجلان او السمسم اللي فيها. فكنتمنى تجربوها وتنال اعجابكم. كتجي هشيشه وكتذوب في الفم. وإلى عجبكم فيديو ما تنساوش كيف دائما ضغطوا لايك وتشتركوا في القناة إذا كنتم غير مشتركين فيها، وتضغطوا على الجرس باش دائما توصلوا بكل ما هو جديد. إلى اللقاء.